الغرفة رقم 0. لو صحيت يوم ولقيت نفسك في مكان ما تعرفوش ومفيش باب ولا نافذة ولا حتى ظلك موجود، هتعمل ايه؟ يوسف صحى فجأة وهو على أرضية باردة، مش فاكر هو مين ولا ازاي وصل للمكان ده. الغرفة بيضا بالكامل، بس في وسطها جهاز غريب شكله أشبه بلوحة تحكم من المستقبل مكتوب عليه حل اللغز أو اختفي. ظهر على الشاشة أول لغز، يوسف حله والنور في الغرفة خفت شوية. ظهر لغز تاني حله بصعوبة، لكن مع كل حل الجدران بدأت تقرب ببطء لكن بشكل واضح. الهدوء كان خانق والوقت مش واضح، كل سؤال غلط كان بيخلي الغرفة تبرد أكتر لدرجة إن أنفاسه بقت بخار. وصل للسؤال الأخير، ما كانش فيه إجابة واضحة، كان أشبه بسؤال وجودي: هل أنت حقيقي أم مجرد تجربة؟ يوسف تردد، جاوب. فجأة كل حاجة وقفت. ظهر صوت آلي بيقول: انت فشلت، سيتم إعادة التشغيل. وفجأة رجع لنفس الوضع اللي بدأ فيه، بنفس الذاكرة الفارغة والغرفة البيضاء. كأن الزمن اتحبس، بس المرة دي كان في حد تاني جوه الغرفة، واقف في الزاوية ساكت وبيبتسم. لو حبيت القصة اضغط اشتراك وفعل الجرس فورا، لأن اللي جاي أغرب من الخيال. واكتب لنا تحت، لو كنت مكان يوسف كنت هتحل اللغز ولا كنت هتستسلم؟